Voilà، شوفوا هنا، سير سير. هيا الاولاد، غنصوركم شي ساعة تصاور. سير بدل position. مزيانه اللي جايه، سير بدل position. Voilà، الحيله ديال كبه هي زوينة كاع. ها هي ديال الحيله، هي مخيرة هي. بدل بدل بدل. شنو كيديروا دابا؟ شوف مزيان، سير لح معلم لح، بدل اللحية الكبه شي بقى. سير سير، هاي صور حتى تصور مهيبين وحق قرب. سير. شنو ما عمرهم تصوروا ولا شنو؟ شنو من واحد جوج ثلاثة، سير بدل عاوتاني شي position اخرى. جا جا. دابا شوية عييت ومسكينه واحد الطويلة عييت. تصور الهربه له شي حاجة التماطي. هادي مخيرة، ما بارك عليكم الدري. كرهتوني في التصاور اصاحبي، تكرهتوني فيهم بالله. كيفاش هادو كيعجنوا في الدجاج وما ويديها ما وقع عليها والو؟ ما فهمتش انا، واش دي مسحوره هادي ولا شنو؟ ما فهمتش انا. كتعجن في الدجاج بيديها، نتوما شوفوها، ما وقع عليها والو. هانت يديها ما فيهم لا دم لا والو. هانت ما فهمتش والله، ما فهمت بالله. واش غادي تقبلوا الا ولدكم كان مثلي؟ صعيب. حتى شي واحد ما كيتزاد في المجتمع ديالنا gay. ما غنتعاملش معاه معاملة سيئه، وغادي نعطيه الفرصة انه يعبر على الراي ديالو في الحياة. غندي عند طبيب نفساني، عند معالج نفسي. غنفتخر بالعكس بهذا القرار ديالو، لانه ماشي قرار كيجي بالساهل، كيطلب وقت وكيطلب عزيمة. So I will be proud of it. ما بغيتش نكون داك الام اللي غادي ترفض ولدها، بالعكس غادي ندعمو. يقدر فهمتي هاد الضغوطات النفسية والاضطرابات والبيئة اللي داير بها، يعني الصحاب وداك الشيء. قال اجي نشوف هاد ال style هذا، هما كيسميوه style. كاينين اطباء، كاينين اساتذة نفسانيين، كاينين des coachs، كاينين. واش متاكدين باننا حنا مسلمين؟ باش ما تاش يقولوا هادو. هذاك بوشعكي كاع خرج ليها direct، هذاك بوشعكي كاع خرج ليها نيشان. الله يهدي ما خلقو صافي. الفار يا اختي، الفار دخل ليا الكراج، الفار خلاني. شوفوا المول، ويلي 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 ويلي، عندك نمشي نحط يديا ويطلع ليا من هنا. ويلي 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 ويلي، عندك اختي يمشي يجي يطلع ليا هنايا. ويلي طاح لي الدمليج. ويلي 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 ويلي. شتي عندها شي محل ولا الدار ديالها؟ عندها شي محل وقيلا كتبيع فيه هادشي. الكراج راني تصدمت. كما راكم عارفين عندي هنايا حوايجي. يا ربي دابا راني باغا نشوفو، راني خايفة لا الفار يمشي عندي في يدي. شنو هادشي؟ فهمتش دابا واش هذا الكراج ديال الدار ولا الكراج ديال البيع والشراء؟ نعالج بويا الله يرحمه مسكين، كنمشي الاكشن نبقى نشري في البلاطوات. نقول لك الكراج ديال الدار ديال هذا واقيلا كيخرج ليا. شوفوا المولات كلاهم كاملين البنات. هذا كان كرتونة خاص بداكشي ديال الحلويات، خاص داكشي ديال الحلويات. عندك يكون هنا هرب صافي نحكي الله. ناري حوايجي ضاعوا، ناري يا البنات، ناري يا امي. ها هو الشماته شفتيه هو نازل. هو والله يا خويا قالوا لي بلي كيجيب لحنا البنات، قالوها لي اللي قالوها ما يكذبوش. شفتي مع من صبر انا، شفتي عرفت الرجال، ها مخلي ليا الولاد بالجوع وجاي هنايا مع الموسخات كيتمتع. هي راني جاي لها المخزن. المخزن ولا اللعبيه ولا المخزن جاي غير بشوية غير بشوية، خليهم تيدخلوا غير بشوية. زيد غير بشوية شماتة الاخر، غير بشوية غير بشوية غير بشوية غير بشوية. نخليني انا وغادي مع الموسخات كيبغيو ليا. زعما اش غيكون بصح زعما هادشي؟ ما تنظنش انا هادشي. نقبضوهم لداخل غير بشوية غير بشوية. الحرام الحرام عندك يشوفك. هو زعما جاي مدخل صاحبته بالعلال ياك عادي عند الساعة. شي تمثيل هادشي والله ما نتيقوا بالله. قول يا صاحبي تبقى معصب، تبقى معصب. صافي صاحبي ماك من حدودك ولا شنو هو؟ توقع بينا في الراوج، بينا في الراوج، وثمن حدودك وثمن بارودك، فهمتي؟ تتمع تتمع كتسمى ولا حنا، فهمتي؟ زمن حدودك ولا تمد بارودك. تعدل. زبل حدودك. ماشي زعما صدفة هادشي، نفس اللبسه، كلهم لابسين الابيض، نفس التليفونات، نفس التليفونات، اللبسه نفس التليفونات. اللي فهمني فهمني. هذه ديال الرجال، اش تقلبي دابا انت؟ بغيت الريحة ديال اش؟ ديال البزيزات. ديال البزيزات. ديال الحاجة شنو بغات؟ ديال البزيزات ما كاينش. تقلبي دابا انت؟ بغيت الريحة ديال اش؟ حق الله العظيم الا مريض، عرفتي، وحق الله العظيم الا مريض، عرفتي، ضرب لي برد مهلوك، حق الله، وضحكتني الحاجة ما فيهاش كاع اللي يضحك، والله تضحكتني بالله، عرفتي، ضربني البرد مسخسخ، والله مسخسخ بالله، وراه ما هكاك نايض كنصور. راه هاد الحاجة جابت لي الضحك، حق الله. وقد موسق مع راساتو، ما عرفتش كيفاش دار تقنعو. لازم يكتبوها. راكم عارفين الوليدات راه في هاد l'âge هذا كيكون عندهم شوية ديال les points noirs، انتما شوية ماشي بزاف. ماسك هاد كما كتشوفوا البنات من بعد ما سالات سلمى le soin وجهها بحال الزحمة. انت خويا فضروري البنات les points هادي خذوها مني، ضروري les points تتحيد. كنت تعرفوا واحد الحاجة ان يدين حمد زوينين تقطع، والله العظيم يد حمد زوينين تقطع. شي فاش كيحيد ليا les points والله العظيم دغيا كيطوال وكيقوى. والله الا فشلت. شوفوا البوطات حطهم احمد قال لك باش يمشي يبدلهم، هما كما بدلهم. نسينا البوطات احمد، نسينا البوطات. اتصال غدا ان شاء الله. هاكا سلمى حط لها بنتي سلمى. واش هادشي حتى هو داخل في اللائحة ديال الادوات؟ والسيدة راه عندها صالون بطل الله في بنتها، دخلت المدرسة هادي ودخلها هكذا دير. لا حول ولا قوة الا بالله. هادو وقيلا راه تلقين تيك توك، تلقين live تيك توك واقيلا. الراجل قاعد مكسل والمراة عاطيه بالظهر وكت زعما راه بعقلو، زعما هاد السيد وتايب عقلها، زعما ماشي. شوف انت الله يتم يبقى على خير وصافي، هذا ما نقول، الله يتم يبقى على خير. واخا تفضوا مكملين النشاط ديالهم. ليك ما يوصل الخط عاوتاني. شحال خايبين تقطع عليك الضو بحال هكا في العراس. لا شي تليفون تحضي مشى. هذا مالو هذا؟ هادشي بزاف هادشي. هذا خرج لها بالعلاريه من المال، خرج لها طاي طاي. البنات في ال commentaire قال لك كيفاش انت درتي عملية ونايضه اليوم برجليك. ويلي اختي رانا ما ولداش بالفتيح، راه درت غير fausse couche. ال bébé كانت عنده غير 2 mois، يعني ما يعني عادي، غير كينقيو ليك كتنوضي على رجيلاتك. الناس اللي déjà واقع لهم نفس الحاجة ديالي راه هما عارفين. راه انا ماشي والده بالفتيح باش غنبقى شاده الركنه. اصلا انا راه كنولد بناتي طبيعي، وفي نفس النهار كنوض كنولد كنوض نمشي للطواليت نجي ناخذ داكشي اللي خصني نمشي نبدل. واش نتوما حمقين ولا ما؟ تراها حفرة عادية cute. لكنها تخلف الخسائر. شوفوا جوج قنوات مشهودين. شوف شوف هذيك الشهرة دابا تقدر لها ال pneu. شوفوا ال pneu الاخر بزاف، او جوج بنوات دقه وحده. شوف شوفوا على حاله، شوف شو على حاله ولينا فيها. شوف ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. خاصك تمشي اختي رجاء تقدمي شكاية ضد هذيك الجامعة الحضارية ديال هذيك المنطقة. راه قال لك الا كانت حفره في الطريق ودار شي ضرر لشي مواطن يقدم شكاية، وسيري انت تقدمي شكاية. وعلى وعينها اوقاتي تقطع سديتها، وعلى وعينها اوقاتي تقطع سديتها، وعلى وعينها كتبوا فيها الصراحة كيدور حتى تلاقى مع هي هذيك، غادي تتلاقى مع هي هذيك. احنا في حالة سراح، بس الطرف الثاني خرج سراح بكفالة اللي هي 40,000 درهم، وأنا بدون كفالة. إن كان هذا يدل عن شيء فإنما يدل على أنني أنا الحمد لله، يعني ما تم الادعاء فيه عليا وما تم تلفيقه عليا، أنني الحمد لله pour l'instant يعني ما كاين حتى شي دليل وما كاين حتى شي اثبات على ما قيل وعلى ما يعني الشكاية، لانه الشكايات كانوا شكايات متبادلة. انا كتبان هاد المحكمة هادي ولات خدامين مع هاد المؤثرين ديال جدريال، والله العظيم ولات خدامين معاهم.